السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. زي ما انتم شايفين هنشتغل مع بعض جوانتي رقيق قوي، بسيط وسيمبل كده وشكله حلو. انت تقدري تعمليه باي مقاس. هنشرح مع بعض ازاي نكبره ونصغره. انا عاملاه مقاس صغير. المقاس ده بالظبط ملبس لايد بنت من 6 ل8 سنين، وممكن 9 سنين، حسب ايد بنوتك صغيرة، او يعني حسب ان كانت الايد مليانة شوية او لا. آه، وهنشرح زي ما قلنا مع بعض ازاي تعمليه لنفسك لمقاس كبير، لبنوتة كبيرة او لمقاس طفلة. بواقي الخيوط عندك تكفي. الجوانتي ما بياخدش خالص خيط، كمية بسيطة خالص من الخيوط. يعني الإجمالي بتاعه في الآخر مش هيكمل أقل من ربع بكرة، أقل بكتير كإجمالي كل الخيوط. تمام. قبل ما نبدأ ما تنسيش تعملي لايك للفيديو واشتراك في القناة لو مش مشتركة عشان يوصلك كل جديد. ويلا نبدأ. طبعا اختيار الألوان ده براحتك. أنا عندي بواقي، أنا هشتغل ببواقي أهو. كلهم على بعضهم، هم كلهم برنسس. أنا هشتغل ببرنسس سوفتي، بس كل دول بواقي خيوط عندي. فطبعا شايلة الورقة لأني كنت اشتغلت منهم. فانتي تقدري تشتغلي مثلا القلب بلون والبتلة بلون، ومثلا اللون الاخضر ده تكملي بيه براحتك. يعني ممكن لون القلب من جوه تشتغلي بيه لون القلب، ويبقى هو اللون من بره. بصوا الالوان دي بقى ايه، انتي وراحتك. تمام. البداية عندي كانت باللون الكشمير، فهنبدأ مع بعض اهو باللون الكشمير. انا هشتغل مع خيط زي ما قلت برنسس سوفتي. برنسس سوفتي نفس بالظبط سمك خيط هيمالايا سوبر لوكس او بيبي لوكس. فانتي براحتك طبعا هتختاري مع الخيط الابرة المناسبة. انا هشتغل بابرة مقاس 3، وقلنا ده هو ده، بس الفرق اني شغالة من هنا وشايلة الورقة. جبت معايا طرف الخيط اهو يا بنات، وهبتدي هنبتدي مع بعض بدايرة سحرية. تظبطي كده الدايرة بتاعتك. هطلع، انا عملت اول سلسلة، هطلع بعدها سلسلتين، 3 سلاسل كده ارتفاع. ارتفعت ب3 سلاسل، اخد لفة على الابرة وادخل في قلب فراغ الدايرة واخرج واطلع من عمودين. تمام، عمودين كده عملت. احنا عشان عملنا ارتفاع 3 سلاسل كده، دي هنعتبرها اول غرزة كلاستر. تمام. هعمل بعد كده سلسلتين واخد لفة على الابرة وادخل تاني في الفراغ بتاع الدايرة واطلع من حلقتين، ومعايا حلقتين على الابرة اهم. هاخد لفة على الابرة وادخل تاني في الفراغ واخرج. يتبقى معايا 4 حلقات. هاخد لفة واخرج من 2، ولفة واخرج من التلاتة. وادي كده تاني غرزة كلاستر. هنعمل سلسلتين ونشتغل تاني. انا هشتغل في قلب الفراغ بتاع الحلقة السحرية او الدايرة السحرية. هشتغل 8 كلاستر بلفتين زي ما انتوا شايفين، او 8 كلاستر بعمودين. هاخد لفة على الإبرة وأدخل أعمل عمود غير مكتمل. يعني إيه عمود غير مكتمل؟ يعني هاخد لفة وأخرج من 2 وأسيب 2 حلقتين على الإبرة. هاخد لفة وأدخل تاني في الفراغ أهو. هطلع معايا 1 2 3 4، 4 أهم. هاخد لفة وأخرج من 2، هيتبقى معايا 3. هاخد لفة وأخرج من التلاتة مرة واحدة. هعملها تاني معاكم سلسلتين. هدخل تاني هنا في الفراغ وأعمل عمود غير مكتمل أهو. معايا حلقتين على الإبرة، هاخد لفة وادخل واخرج. معايا 4 حلقات، هخرج اخد لفة واخرج من 2، ولفة وبعدين اخرج من التلاتة، وبعدين سلسلتين. سلسلتين كده معايا كام واحدة كلاستر؟ ادي 1 2 3 4. هعمل كمان 4 بنفس الطريقة اهو. معايا ال3 لفات، هاخد لفة واخرج من 2، هيتبقى معايا 2. هاخد لفة وادخل اهو. معايا 4، هاخد لفة واخرج من 2، وبعدين لفة واخرج من التلاتة، وسلسلتين. هكمل بقى ال8 كده. ادي 1 2 3 4 5. باقي لي 3 هعملهم وارجع لكم.
اهو يا بنات خلصت ال8 نعدهم مع بعض، 1 2 3 4 5 6 7 8. تمام. بعد ما خلصتهم انا عندي الفتلة القصيرة اهو، هشدها واقفل الدايرة بتاعتي. قفلتها اهو. بعد اخر غرزة كلاستر انا عملتها، هعمل سلسلتين وهقفل بمنزلقة فوق اول غرزة كلاستر انا عملتها اهو. هقفل هنا بمنزلقة، ماشي، واقفل الشغل واقص الخيط. تمام كده. ادخل الخيط ده في الظهر علشان اخفيه في الاخر، ماشي. شايفين بين كل كلاستر وكلاستر في فراغ اهو، بين كل كلاستر وكلاستر في فراغ. انا بقى شغلي هيبقى في الفراغ ده. هجيب اللون اللي عليه الدور وهو البينك، هو بيبي بينك، بينك هادي خالص فاتح روز كده، اللي هو اللون بتاع البتلات. وهاجي هنا، بلاش المكان اللي انتي قافله فيه تشتغلي فوقه اول غرزة، يعني بلاش القفلة مكان ما هوصل اروح في مكان تاني في الفراغ اهو. وهوصل كده، اعمل عقدة واطلع 3 سلاسل ارتفاع. تمام. اشتغلي بقى على فتلة البداية دي. بعد ما عملت 3 سلاسل ارتفاع هعمل ايه؟ لفتين على الابرة عشان اعمل عمود بلفتين. تمام. ادي اهو عمود بلفتين، كمان لفتين على الابرة. للي ما تعرفش العمود بلفتين، باخد لفتين على الابرة وادخل واسحب الخيط، بيبقى معايا 1 2 3 4. باخد لفة على الابرة واخرج من 2، وبعدين لفة على الابرة واخرج من 2، وبعدين لفة على الابرة واخرج من 2. طبعا سلاسل الارتفاع ال3 دول هعتبرهم اول عمود بلفتين، عملت بعديها 2 بلفتين، بقيلي كده عمود. هاخد لفتين على الابرة واعمل كمان عمود بلفتين تاني اهو. تمام كده. انا عملت السلاسل ال3 سلاسل ارتفاع وعملت 3 عمود بلفتين. بعد كده هعمل ايه؟ هعمل 3 سلاسل، 1 2 3، وانزل برضو في نفس الفراغ واللي انا شغالة فيه واعمل منزلقة. وادي كده البتلة معايا شكلها اتكون اهي. بعد ما عملت منزلقة في نفس الفراغ بتاعي، هعمل سلسلة واروح على الفراغ اللي بعده على طول. بشتغلش فوق الكلاستر، بروح على الفراغ اللي بعده واعمل منزلقة. بعد كده هكرر اللي عملته هنا. هعمل ايه؟ هطلع 3 سلاسل ارتفاع واعمل 3 عمود بلفتين. ادي خدت لفتين على الابرة، وادي اول عمود لفتين، وادي تاني عمود لفتين، وتالت عمود. بعد كده هعمل 3 سلاسل وانزل في نفس المكان واعمل منزلقة، وهكرر برضو تاني. دي كده تاني بتلة. هكرر تاني اللي عملته مرة كمان معاكم. بعد ما عملت المنزلقة هعمل سلسلة واروح على الفراغ اللي بعده واعمل منزلقة. البتلة بتبقى عبارة عن منزلقة الاول، 3 سلاسل، وبعدين 3 اعمدة بلفتين. ادي اول عمود، تاني عمود، تالت عمود بلفتين، وبعدين نعمل 3 سلاسل ونقفل بمنزلقة في نفس الفراغ ده او مكان اللي شغالين فيه. بعد كده سلسلة وانتقل على الفراغ اللي بعديه واكرر نفس البتلة اللي عملتها. في كل فراغ هشتغل بتلة، هيبقى معايا 8 بتلات من الوردة. هخلصهم
بنفس الطريقة دي وارجع لكم تاني ان شاء الله. وصلت لاخر بتلة اهو، بعمل الثلاث سلاسل وبنزل في نفس المكان، بعمل منزلقة وبعدين بعمل سلسلة وبقفل. فين بقى؟ بقفل في البتلة الاولى، في الفراغ بتاع البتلة الاولى بروح فيها اعمل منزلقة. تمام كده، وبعدين غرزة واقفل واقطع الخيط. تمام. طبعا انا اشتغلت على الخيوط دي، تقطعي كده الزوايد بتاعتك اول باول، نضفي عشان ترتاحي. معايا ابرة التنظيف، خدي بالك البداية دايما ما بتتنضف، لما بتتنضف بطريقة احترافية بتأمني شغلك. ادخلي في قلب مسام الغرز كده بإبرة التنظيف وبعدين الضميها وشدي كويس مرة كمان للتأمين. بعد كده انتي مأمنة شغلك، يعني ارميه في الحيطة هيرجعلك تاني واقطعي. طبعا انتي ممكن تنضفي في الاخر براحتك، بس لما تنضفي اول باول الخيوط دي مش هتضايقك وانت شغاله، بما ان احنا كل دور مغيرين اللون، فلما تنضفي اول باول هيسهل عليكي وتعرفي تشتغلي كويس. اهو كده انا خلاص الدورين اللي اشتغلتهم نضفتهم. الدور بقى دلوقتي على اللون الاخضر، اللون الاخضر. ماشي. طبعا فاكرين احنا كنا بين كل بتلة وبتلة بنعمل غرزة سلسلة، هتيجي في فوق اي غرزة سلسلة اللي بين البتلات، غرزة السلسلة اللي كنا بنعملها دي، هتيجي عند اي واحدة وتشبكي الخيط بتاعك وتدخلي تعملي غرزة حشو. فين؟ زي ما انتي هنا في مكان اللي هو فوق السلسلة، غرزة حشو دي البداية عندي اهي. بعد كده هطلع 1 2 3 4، 4 سلاسل، ومن ورا يعني من ورا البتلة انا بعمل البتلة كده اهو، وبروح على السلسلة اللي بين الغرزتين اللي هنا ماشي، واروح ادخل فيها واعمل غرزة حشو من ورا البتلة مش من قدامها، واعمل 4 سلاسل، 1 2 3 4. تمام. انا ما بشتغلش من قدام البتلة، يعني ما اجيش كده واروح اعمل السلسلة كده، لا انا بعمل البتلة لقدام على عدلة الشغل وانا شغالة في الظهر اهو، واروح السلسلة اهي اروح فيها واعمل غرزة حشو، بعدين 1 2 3 4. اللي بعدها طبعا زي ما قلنا بشتغل في الظهر، هنروح على السلسلة اللي بعدها اهي واعمل غرزة حشو، 1 2 3 4. ولنهاية الدور هشتغل كده من السلسلة للسلسلة، هعمل 4 غرز سلاسل واروح على السلسلة اللي كنت سايباها واشتغل فوقها غرزة حشو. شايفين شكل السلاسل اهي في الظهر مش في الوش، في الظهر. هخلصها وارجع لكم. وصلنا اهو لاخر واحدة، هنعمل 1 ل4 سلاسل، 1 2 3 4، ال4 سلاسل اهم، وهاجي في اول غرزة حشو عملتها وهقفل بمنزلقة اهي. تمام كده. انا بقى عايزة اشتغل فين؟ جوه السلاسل دي، هشتغل جوه السلاسل الخضراء دي. انا اللون ده طبعا الاخضر، السطر ده هشتغله، مش هغير اللون دلوقتي، لسه هشتغل الاول سطر فوق السلاسل باللون الاخضر. حابة تغيري اللون براحتك. انا قفلت هنا بمنزلقة في غرزة الحشو، هدخل بمنزلقة في فراغ السلسلة عشان بس اوصل ابقى جوه الفراغ، ابقى جوه فراغ السلسلة. وبعدين هطلع 1 2 3، 3 سلاسل، وهدخل جوه الفراغ اشتغل ال3 سلاسل دي، هتبقى معايا كأنها اول عمود. هشتغل اول زاوية من زوايا المربع. انا عايزة طبعا خلاص انا عملت كده الوردة خلاص، عايزة بقى ابتدي اعمل الدايرة دي مربع.
تمام. فانا عملت الثلاث سلاسل دول اول كأنهم اول عمود، هدخل كمان اشتغل عمودين عشان يبقوا 3 كده، كأني عملت 3 أعمدة، وبعدين سلسلتين، وفي نفس الفراغ تاني هشتغل 3 أعمدة، 2 3 كده. اشتغلت أول زاوية من زوايا المربع في أول حلقة على طول من غير سلاسل ولا أي حاجة. هروح على الحلقة اللي بعدها واشتغل فيها 3 سلسلة. خدي بالك أنا بشتغل معاكي على الخيط البداية عشان يبقى الشغل نضيف. هشتغل 3 عمود بلف، سوري انا قلت تقريبا 3 سلسله ولا قلت ايه؟ هشتغل 3 عمود بلف. انا عملت هنا الزاويه فيها صدفه 3 عمود، سلسلتين 3 عمود، لكن التانية هشتغل فيها 3 عمود بس. السلسله اللي بعدها هشتغل صدفه كمان زي الاولى دي، يعني هتبقى مره صدفه، صدفه اللي هي 3 اعمده، سلسلتين 3 اعمده، مره صدفه ومره 3 اعمده بس، مره صدفه ومره 3 اعمده بس. فانا هنا عملت زي ما قلنا الثلاث اعمده، فالمره دي هتبقى ايه؟ 3 اعمده، سلسلتين 3 اعمده، 3 اعمده، سلسلتين 3 اعمده، 2 3 كده. دي تاني زاويه من زوايا المربع. اللي بعدها على طول هتبقى 3 اعمده بس، 2 3. اللي بعدها هتبقى صدفة 3 أعمدة، سلسلتين 3 أعمدة، 2 3. ونكمل الصدفة بتاعتنا سلسلتين 3 أعمدة، 3. بعد كده الفراغ اللي بعديها هنا كان صدفة، يبقى الفراغ اللي بعديها 3 أعمدة بس، اللي بعديها صدفة، صدفة اللي هي مكونة من 3 أعمدة، سلسلتين 3 أعمدة. كده عملت 3 أعمدة، سلسلتين 3 أعمدة، 3. تمام. بقى معايا بقى آخر فراغ هشتغل فيه 3 أعمدة بس. تمام كده. بعد كده هقفل بمنزلقة في أول عمود اشتغلته، مش 3 سلاسل الارتفاع، لأ 3 سلاسل لأ، في أول عمود أنا اشتغلته أهو. وبعدين هقص الخيط، هقص الخيط. تقدري بقى انت تكملي باللون، لو هتكملي باللون براحتك. أنا خلاص قصيت الأخضر وهكمل باللافندر. وزي ما انتوا شايفين ده بقى مربع اهو، الاخضر خليها اتربعت ازاي اهي. هكمل بقى باللون اللافندر، وهاجي في اي زاوية من زوايا المربع في الصدفة هنا، في اي صدفة هتقابلني وادخل واخد الخيط بتاعي، وفوق الصدفة هشتغل صدفة، هعمل 3 سلاسل اهم، وفي نفس الفراغ هدخل اعمل كمان عمودين، وزي ما قلنا ان ال3 سلاسل دول بيبقوا ارتفاع اول عمود. بعد كده هعمل سلسلتين و3 أعمدة برضو عشان يبقى صدفة فوق الصدفة، 3 أعمدة، سلسلتين 3 أعمدة. هنروح على طول للفراغ اللي هيقابلني بعد الصدفة اهو. الفراغ ده هشتغل فيه 3 أعمدة بس. هشتغل في أي فراغ هيقابلني 3 أعمدة ما عدا فراغ الصدفة. فراغ الصدفة اللي هو بيبقى فوق الصدفة بشتغل فيه صدفة 3 أعمدة. الفراغ اللي بعديه هيبقى برضو 3 أعمدة،
3. نروح على فراغ الصدفة، هنشتغل فوقه ايه؟ صدفة. زي ما قلنا الصدفة مكونة من 3 أعمدة، سلسلتين، 3 أعمدة. ونكمل بقى لنهاية الشغل. تمام اهو. فوق الصدفة اشتغلنا صدفة، في الفراغ ده هنشتغل 3 أعمدة، الفراغ ده 3 أعمدة اهو، الفراغ ده اهو. فوق الصدفة هنشتغل صدفة، وهكذا لغاية ما نخلص الدور. في الفراغات هنشتغل 3 أعمدة بس، لكن الصدفة فوق الصدفة. خلص السطر وارجع لكم. وصلت هنا يا بنات اهو للنهاية، وخلصت زي ما قلت لكم. تقفلي بمنزلقة فين؟ مش في السلاسل الارتفاع ال3، لا، في اول عمود اهو. مش في السلاسل الارتفاع، لا، في اول عمود انت عملتي اهو. واقفل الشغل واقطع. انا هقطع ليه؟ لاني انا خلاص انا عندي المقاس كده، بالنسبه لمقاس بنتي هو المقاس كده مناسب. طيب لو انت بتعملي لحد كبير هتزودي سطر واحد بس كمان، سطر واحد اللي هو هتمشي بمنزلقه وتطلعي هنا في الزاويه دي فوق الصدفه، هتعملي صدفه وتشتغلي في الفراغات كل فراغ 3 عمود بلفه، للصدفه هتشتغلي صدفه، وهكذا هتعملي سطر واحد فقط علشان تبقى مقاس ايديكي. تمام. لكن هو كده مقاس طفله، هتعملي بقى مقاس حد كبير هتزودي سطر واحد فقط كمان. وده كده وش الجوانتي. تمام، ده وش الجوانتي. عايزه بقى هنعمل الظهر، عايزه تعملي الظهر كمان ورده زيه براحتك، بس انا شايفاها يبقى اوفر قوي، فانا عملنا الظهر مربع جراني عادي. تمام، هتشتغليه بنفس اللون اللي انت اشتغلتي بيه اخر سطر اهو. ممكن كمان تشتغليه برضو ملون، بس ايه، انا شايفه ان هو كده يبقى شكله اظرف. طيب هنشتغل مع بعض المربع الجراني، طبعا احنا شرحناه كتير. نعمل الدايرة السحرية وترتفعي 3 سلاسل، وتعملي كمان عمودين عشان يبقى كده 3 أعمدة. احنا قلنا ال3 سلاسل الارتفاع هنا ارتفاع عمود، بعد كده سلسلتين، جوه كمان 3 أعمدة، تلاتة، سلسلتين كمان 3 أعمدة. تكرري الموضوع ده يبقى معاكي كام؟ احنا قلنا ايه؟ ال3 أعمدة دول هنعتبرهم مجموعة، او مجموعة. ادي كده ايه؟ مجموعة مكونة من 3 أعمدة، وادي مجموعة مكونة من 3 أعمدة، مجموعة مكونة من 3 أعمدة، 1 2 3. هعمل مرة كمان عشان يبقى معايا 4. هشتغل 3 أعمدة، 1 2 3، وبعدين سلسلتين، وهشد الفتلة القصيرة عشان اقفل الدايرة دي. تمام، وهقفل بمنزلقة فين؟ في العمود، اول عمود انا اشتغلته. تمام كده. عايزة انتقل لفراغ اللي في النص ده، همشي بمنزلقة هنا على على العمود اللي بعديها، وادخل في الفراغ بمنزلقة كده. انا انتقلت للفراغ، هطلع 3 سلاسل ارتفاع واعمل في الفراغ ده صدفة. احنا عملنا ال3 سلاسل دول اول عمود، عملنا عمود كمان اهو التالت كده، عملت 3 اهم، ال3 سلاسل عمود وعمودين، يعني اجمالي 3. بعد كده هعمل سلسلتين، وفي نفس الفراغ هدخل اعمل 3 اعمدة، 2 3. وبعدين مش هعمل سلاسل ولا اي حاجة، هنتقل للفراغ اللي بعديه على طول واعمل فيه برضو صدفة، 3 اعمدة، سلسلتين، 3 اعمدة، 3 اعمدة اهم، سلسلتين، 3 اعمدة، 3. الفراغ اللي بعده على طول
هشتغل فيه 3 أعمدة، سلسلتين 3 أعمدة. آخر فراغ هشتغل برضو فيه صدفة 3 أعمدة، سلسلتين 3 أعمدة، 3 سلسلتين 3 أعمدة، 1 2 3. وبنقفل بمنزلقة فين يا بنات؟ في أول عمود أنا عملته، مش في سلاسل الارتفاع، بقفل بمنزلقة. هطلع امشي بمنزلقة كمان كده، عشان عايزة اطلع فين؟ اطلع في منتصف الصدفة، اطلع 3 سلاسل ارتفاع واعمل صدفة فوق الصدفة. ادي كده ال3 دول كأنهم اول عمود، وادي التاني التالت، سلسلتين وكمان 3 اعمدة، 3. هيقابلنا بقى ايه؟ الفراغ اهو. الفراغ ده بتشتغلي فيه ايه؟ 3 اعمدة بس، 3. تمام، احنا متفقين ان كل فراغ بره الصدفة بيبقى فيه 3 اعمدة بس، وصدفة فوق. قابلني بقى كده الصدفة، صدفة فوق الصدفة. تلات أعمدة، سلسلتين 3 أعمدة، 3. تمام. وبعدين الفراغ هتشتغلي فيه 3 أعمدة، وبعدين الصدفة فوقها صدفة، وهكذا لغاية ما يخلص الدور. طيب أنا هفضل شغالة في المربع ده لغاية ما يبقى قد إيه؟ لغاية ما يبقى قد المربع ده. طب أنا هعرف إزاي المربع ده قد المربع ده؟ شايفة آخر سطر عندك؟ طبعا احنا هنا دي وردة عادي خلاص. أنا آخر سطر عندي في المربع اهو، ده اللي فيه اللي فيه غرز الجراني، اللي هو السطر الاخير. بين الصدفة والصدفة كام وحدة؟ 2. 2 اهم. احنا قلنا دي هنعتبرها وحدة، 3 اعمدة دول وحدة، و3 اعمدة دول وحدة. تمام. بين الصدفة والصدفة وحدتين. انا هشتغل في المربع ده لغاية ما يبقى بين الصدفة والصدفة وحدتين. انا كده عندي بين الصدفة والصدفة وحدة واحدة، يعني انا هحتاج سطر كمان. طيب افرضي انت بتشتغلي الجوانتي ده لبنوتة اكبر، فانت هتشتغلي هيبقى عندك سطر زيادة. تمام. فانت ايا كان السطور اللي هتشتغليها، حتى لو بتشتغلي الوحدة دي علشان خاطر تعملي اي حاجة تانية غير جوانتي، المهم ان الوحدة اللي قدامها لازم يبقى من الصدفة للصدفة العدد ده قد ده. تمام كده. انا اشتغلت السطر ده، هخلصه واشتغل سطري كمان فوقه عشان يبقى المربع ده قد المربع ده، وارجع لكم. طبعا السطر اللي هتشتغليه فوقه بنفس الطريقة، هتقفلي بمنزلقة. لما تخلصيه في اول عمود انت اشتغلتيه، وبعد كده تنتقلي لغاية هنا بمنزلقة لمنتصف الصدفة، وتطلعي صدفة فوق الصدفة، وبين كل فراغ هتشتغلي 3 عمود بس، وهكذا. وفوق الصدفة صدفة. هخلص السطر ده واللي بعده وارجع لكم. اهو يا بنات انا كده خلصت المربع ده. بقفل بمنزلقة زي ما قلنا في العمود الاول اللي اشتغلته، واقفل الشغل. انا بالنسبه لي ده كده السطر الاخير، وهوريكم دلوقتي اهو. ده ايه ننضفه دلوقتي مع بعض. شايفه انا قصدي ايه؟ اهو بصي هنا الصدفه اهي، و2 اهو. ادي الصدفه والصدفه، وفي 2. طيب لو انت عامله المربع اكبر ده، هتعملي برضو هنا ده اكبر، انت حسب المقاس اللي انت شغاله بيه. طيب انا دلوقتي عايزه اشبك ده في ده علشان نعمله كده. انا هشبك على الظهر مش على الوش. ده وش المربع ده، وده وش المربع ده. هحط الوش على الوش، بقى معايا الظهر، وادي الظهر. هجيب الخيط اللي انا شغاله بيه اللافندر، انت بتشبكي بنفس لون الخيط اللي انت شغاله بيه، وهتيجي في اي جنب. انت طبعا عندك كده ده مربع، يعني الاربع اضلع متساويه. فانا هاجي هنا ادخل في الصدفه دي والصدفه اللي قدامها، واسحب الخيط واعمل عقده كده، غرزه.
وهقفل ايه بقى، بصوا ادي العمود ده، الغرزة دي، العمود ده اهو قدام العمود المقابل ليه في المربع التاني، وبقفل بغرزة حشو، واجي في العمود ده والعمود ده واقفل بغرزة حشو. هشتغل كده، خدي بالك، خدي عمود قدام عمود بالظبط ما يقابل ليه. ليه؟ علشان ما تلاقيش نفسك قافله القطعه دي وتبص تلاقي مثلا واحده جايه كده واحده جايه كده، تبقى مش مظبوطه. احنا قلنا بناخد غرزه قدام الغرزه المقابله ليها وبقفل بغرزه حشو. هخلص دي الناحيه دي بس كده، هقفلها وارجع لكم. وصلت هنا خلاص، خلصت الأعمدة، وصلت هنا الفراغ الصدفة، هدخل أعمل غرزة حشو واحدة وأقفل الشغل وأقص الخيط. أنا نضفت الخيوط اللي كانت موجودة، ودي برضو هنضفها. خدي بالك وانتي في الجوانتي في الوحدات ده نضفي أول بأول، علشان خاطر لما نعدل الجوانتي ما ترجعيش تفضلي تعدليه وتقلبيه، يعني ايه، يبقى شغلك خلصان مرة واحدة. وتقصي فتلة الزيادة. تمام كده، انا قفلت ناحية. الناحية التانية بقى انا مش هقفلها كلها. تمام، انا مش هقفلها كلها. ليه مش هقفلها كلها؟ عشان اسيب مكان الصباع الكبير الابهام. تمام، فطبعا هتسيبي من فوق مفتوح ومن تحت مفتوح، وهتيجي هنا من عند فراغ الصدفة ده. في حاجة حابة ان انا انوه عنها عشان تاخدي بالك منها قبل ما تقفلي. يعني انا قفلت ناحية اهو، الناحية التانية قبل ما تقفليها شوفي انتي الصباع بتاعك هنا، علشان ما تقفليش وتبص تلاقي ان فتحة الصباع بتاعت الناحيتين جايه يعني مثلا ايه، ما لاقيش ان الفتحه عندي هنا اهي، ما لاقيش ان الفتحه التانية تبقى الناحيه دي. يعني مثلا لو قفلت ده كده ماشي ومسكته كده وحطيت ايدي ماشي، هنا مقفوله خالص، طب الصباع ده هيطلع فين؟ فانا هبقى محتاجه ان انا اعمل ايه، اني انا قبل ما اقفل تظبطي تشوفي انتي هتسيبي الفتحه ازاي، عشان تشوفي هتبتدي توصلي من فوق ولا من تحت. لان انا لو مثلا بدل ما امسك اقفل اوصل الخيط بتاعي من فوق من هنا، تمام، فانا لو ما اقفل من فوق من هنا هكون سايبه الفتحه لصباعي الكبير من تحت. لكن لو انا مسكت الخيط من تحت من هنا عشان اقفل كده، ومسكت ده كده قلبته كده، هحط ايدي الفتحه فين؟ في المكان المقفول. فانا كده قفلت، هيبقى الفردتين شمال يا اما الفردتين يمين. تمام، فانا هعمل المربع بتاعي كده علشان خاطر هوصل من هنا من المنطقة دي من هنا مش من هنا، علشان يبقى فيه فتحة لإيديا. تمام، هوصل الخيط من هنا بس طبعا على قلبة الشغل. انا هوصل من هنا بس هقلب الشغل كده اهو، بس هوصل من الجزء ده من تحت من هنا. وزي ما قفلنا هنا وصلنا عند الصدفة اهي، وهدخل واعمل غرزة حشو فوق كل غرزة. بس مش هتفضلي شغالة غرزة حشو فوق كل غرزة على كل الغرز، لا، قلنا هنسيب مكان للصباع الكبير. انتي هتسيبي المكان حسب المقاس اللي انتي عايزة تسيبيه. بس لو عملتي فردة لازم تاخدي بالك ان في نفس المكان اللي انتي سايباه في الفردة دي نفس المكان تسيبيه في الفردة التانية. فانا في الفردة دي سايبة هنا قد ايه؟ سايبة هنا الصدفة دي، يعني انا هقفل لغاية قبل الصدفة على طول، لغاية يعني انا هنا اهو هقفل لغاية هنا بس قبل الصدفة على طول. الباقي هسيبه، الحتة دي هسيبها مفتوحة اهي. انا وصلت هنا كده يا بنات للمكان اللي انا سايباه مفتوح. زي ما قلت لكم انا هشتغل على طول لغاية قبل الصدفة اللي تحت. بس في حاجة حابة اقولها لكم قبل ما تقصي خيطك، قبل ما تقصي الخيط اعدلي، احنا طبعا شغالين على الظهر اهو، اعدلي الجوانتي بتاعك وبصي هل انا قافله كده صح ولا غلط. ماشي، انتي ماسكه ده الفرده دي كده الشمال اهي، لما طبعا هحطها في ايدي بس وصغير كده كده دي الشمال. فانا هل انا قافله كده لما احط دي في ايديا وده مكان الصباع اهو،
هل انا كده قافله صح؟ اه كده صح. طيب افرضي طلع معاكي كده، بصيتي لقيتي نفسك قافله كده غلط، المكان صباعك مش جاي قدام، يعني الورده وهي هنا لو مقلوب الورده هتبقى فوق، بس مكان الصباع هيبقى الناحيه دي، يعني هو مقلوب، انا كده بالنسبه لي معدول. تمام. فنتاكد زي ما قلنا ان هو معدول قبل ما تقطعي خيطك وقبل ما تتهوري. تمام، دي نتاكد منها بس كده. بعد كده خلاص انا كده اتاكدت وتمام. هعمل ايه؟ هقفل اهو بمنزلقه وقص الخيط. مش هتعملي الخطوه دي خالص الا لما تتاكدي ان انك شغاله معدول. شوف انا عماله انبه اهو، عشان مش بعد ما تخلصي الجوانتي تبصي تلاقي ان معاكي فردتين شمال او فردتين يمين. بعد كده هعدل بقى الجوانتي، هشتغل خلاص على المعدول، انا خلصت المقلوب، هشتغل على المعدول. وهاجي هنا في زاويتين الصدفه، انا سايبه الحته دي للصباع اهو، هاجي هنا في زاويتين الصدفه وهوصل الخيط بس على المعدول. تمام. بعد ما وصلت الخيط هنا هاجي فوق اول، شايفين التلات اعمده دول اهو، هاجي هنا فوق اول عمود هنا واطلع بتلات سلاسل، ودول اول عمود معايا، لا اطلع سلسلتين بس سوري، دول اول عمود معايا. هدخل بعد كده في كل عمود هيقابلني هشتغل عمود بلفه اهو، فوق كل عمود هشتغل عمود. اشتغلي على حلقه البدايه واشتغلي بالمعدول مش بالمقلوب. تمام. هشتغل فوق كل عمود عمود لغايه ما هوصل لعند الكورنر ده بتاع المربع. فوق كل عمود هشتغل عمود. تمام. لا سوري، العمود الاخير ده هنا اهو، بصوا لا ده مش الاخير، لسه واحد اهو، انا اختلط عليا الامر، سوري يا جماعه اهو. هشتغل فوق كل عمود عمود، العمود الاخير اللي هو ده، طبعا ده مكان ما قفلت وارتفعت. العمود الاخير ده مع الفراغ هعمل فيه ايه؟ هعمل فيهم تناقص. هدخل كده اهو وادخل في الفراغ واعمل تناقص عشان اخليهم عمود واحد، وهاجي هنا في فراغ الصدفة ده واول عمود هعمل فيهم تناقص كمان. هدخل هنا اهو، خد لفتين، لفة وادخل في اول عمود، لفتين بقى معايا تلاتة، اخرج من التلاتة مرة واحدة واكمل بقى فوق كل عمود عمود لغاية ما اوصل للزاوية التانية اللي في الاخر. يعني هشتغل فوق كل عمود عمود لغاية ما هوصل للزاوية دي والعمود اللي قبلها. هخلص وارجع لكم هنا يا بنات اهو لاخر عمود قبل فراغ الصدفة، هدخل واعمل فيه برضو تناقص مع فراغ الصدفة كده. تمام. بعد كده انا هنا كنت طالعة على طول هنا لما وصلت وطلعت بالثلاث سلاسل، انا مش هوصل في الثلاث سلاسل، لا انا هروح على طول على اول عمود وهقفل فيه بمنزلقة. تمام. هشتغل بقى بعد كده 3 سطور او 4 سطور حسب ما انتي حابه مقاس الاسوره بتاعه الجوانتي اللي هي دي. تمام. هعمل ايه؟ هرتفع سلسلتين وهدخل في اول عمود هنا تحت وهعمل بريد امامي، غرزه بريد امامي، واللي بعدها بريد خلفي اهو، واللي بعدها بريد امامي. يعني ايه بريد امامي للي مش عارف؟ اهو خدت لفه على الابره وجيت من ورا العمود وخرجت وخدت لفه وطلعت
وبعدين اقفل العمود بتاعي عادي. نيجي للبريد الخلفي اهو، الابرة بتبقى قدام العمود اهو، ادي كده البريد الخلفي. هشتغل بقى واحدة بريد امامي وواحدة بريد خلفي عشان اعمل الاسورة، واحدة بريد امامي وواحدة بريد خلفي. خدي بالك انت عندك هنا غرز التناقص، استنى هروح لها اهي. فاكرين الاعمدة اللي عملتها التناقص؟ ماشي، هي جايه كده عند البريد الخلفي، هتاخديهم مع بعض، ما تاخديش كل واحد لوحده، يبقى كده احنا ما عملناش حاجه. تمام اهو، هاخد الاتنين اهم قدامي اهو، وعملت اهو، وهكذا دي اهو بريد امامي. وبعدين بقى نكمل بريد امامي بريد خلفي بريد امامي بريد خلفي، وهكذا لنهايه السطر. واحده بريد امامي واحده بريد خلفي واحده بريد امامي، وهكذا لغايه ما اخلص السطر وارجع لكم تاني. بعد ما خلصت يا بنات السطر اهو في بريد امامي وخلفي، هقفل بمنزلقه في اول عمود، وهطلع سلسلتين، وهاجي فوق العمود اهو اللي انا اشتغلت فيه البريد الامامي، هشتغل فوقه بريد امامي، وفوق البريد الخلفي اهو هشتغل بريد خلفي، وهكذا بقى بنفس الطريقة. هتشتغلي عدد سطور زي ما قلتلك، 3 سطور او 4 سطور براحتك، حابة الاسورة تبقى اعرض ممكن تشتغلي 5 سطور زي ما انتي عاوزة. هتيجي تقفلي بمنزلقة في اول سطر، في اول قصدي عمود عملتيه، وترتفعي السلسلتين وتشتغلي. عندي هنا الفتلة دي انا كنت ايه، تمام كده يا بنات اهو. هخلص بقى انا عدد السطور بتاعه البريد الامامي والخلفي، اخلي المقاس عندي هنا، انا اشتغلت 4 سطور في الفردة الاولى، طبعا لازم تشتغلي زيهم بالظبط في الفردة التانية اهو، لازم تخلي المقاس ده قد ده. هخلصه وارجع لكم ان شاء الله بامر الله. خلاص يا بنات انا كده خلصت، واقفل بمنزلقة اهو، وخلصت الطول بتاعي، وكده الجزء ده خلاص كده خلص. طبعا عندي اهو الفتحة اهي، تقدري تلبسيه كده من غير ما تعملي الجزء ده براحتك، ماشي، عايزة تعمليه اعمليه، مش عايزة تعمليه ما تعمليهوش. بس لو هتعمليه تيجي هنا في اي غرزة هنا كده من الغرز اللي في المكان ده بتاع الصباع الكبير، ماشي، وتوصلي الخيط اهو سلسلتين، وتدخلي تعملي عمود فوق كل عمود، ادي 1 2. هو سطر واحد بس. هتحزميه كده اهو، وبعد ما عملت كده فوق كل عمود بقفل بمنزلقة في اول عمود واقفل خلاص. بصوا هي سهلة خالص الجزئية دي اهي، واتعملت الجزئية بتاعة الصباع، وهننضف الخيوط بتاعتنا دلوقتي. بعد كده اخر حاجة خالص، خلاص الجوانتي كده بتاعنا خلاص يعتبر خلص. اخر حاجة هاجي هنا هسيب، شايفين في الجنب اهو زوايا الصدفة، هسيب اول عمود هنا وهدخل في اللي بعده، واوصل الخيط بتاعي، وهعمل غرزة حشو فوق كل غرزة،
وصلت وعملت غرزة حشو فوق كل غرزة، غرزة حشو. طبعا انا شغالة على خيط البداية معايا، هشتغل فوق كل غرزة غرزة حشو لغاية ما هوصل لأو آخر عمود هنا اهو قبل الفراغ بتاع الصدفة. هعمل فيه ايه؟ هعمل فيه تناقص بغرزة الحشو. هدخل كده واسحب الخيط وادخل في الفراغ واسحب الخيط واعمل تناقص. هاجي هنا في الفراغ بتاع الصدفة التانية مع اول عمود برضو هعمل تناقص. هدخل كده في الفراغ واسحب، وبعدين ادخل في العمود واسحب واقفل غرزة الحشو. بس كده هكمل بقى لغاية الصدفات اللي في الجهة التانية اللي انا ابتديت جنبها. طبعا انا ما ابتديتش من غرزة الصدفة، انا قلت لكم هندخل في العمود التاني علشان نعمل ايه؟ عشان نعمل في المكان ده تناقص زي ما عملنا الناحية دي اهو. فوق كل غرزة غرزة حشو وصلنا اهو للصدفة. العمود اللي قبلها على طول هدخل اعمل تناقص فيها مع فراغ الصدفة. فراغ الصدفة التاني مع اول عمود اللي انا كنت سايباه هعمل تناقص واعمل غرزة حشو، ودي اخر غرزة في السطر، واقفل بمنزلقة في اول غرزة حشو انا عملتها، واقفل غرزة القفل، وبعدين اقص الخيط. بس كده الجوانتي بتاعي خلص خالص. طبعا احنا عارفين احنا بننضف ازاي. ادخلي في قلب مسام الغرز اهي، واسحبي خيوطك، ريحيها كده قبل ما تقصي، وبعدين قصي الخيط. تعالي يا ابره رايحه فين؟ وهكذا هنقص ننضف بقيه الخيوط. كده احنا خلاص خلصنا الجوانتي. ولو حابه تعملي اي مقاس انا قلتلك هتعملي ايه، ولو في اي سؤال سيبهولي في الكومنتات وانا ان شاء الله بامر الله ارد عليه. وزي ما قلتلكوا لو وصلتي بقى معايا للنهاية هنا ندخل جوه الشغل، سيبولي كلمة حلوة ماشي، واللي هتقولي بحبك يا أميرة هعرف انها وصلت للنهاية بتاعة الفيديو، ما شافتش اول كلمتين وجريت قفلت الفيديو. وما تنسوش يا بنات تعملولي لايك للفيديو، بجد بيفرق معايا جدا علشان اقدم لكم ان شاء الله كل جديد. وقولوا لي يا بنات محتاجه اعرف بجد بامانه يعني بتفهموا مني ولا لا. بس انا برغي معاكم على ما نقفل ماشي، بتفهموا مني ولا لا؟ دي البدايه انا كنت شغاله عليها بس كده. وادي الجوانتي بعد ما خلص اهو. بصي انتي البق كده بيبقى قدام البق عشان لما تيجي تلبسيه يبقى الصباعين قدام بعض. رقيق قوي على فكره، جدا رقيق جدا في اللبس، وفي ايد زوزو جميل وفرحانه بيه قوي قوي. يعني لما عملت الفرده الاولى هي كانت فرحانه بيها قوي، وكانت مستنيه بفارغ الصبر ان الفرده التانية تخلص، بس طبعا هي نامت. بس كده يا بنات خلاص، اشوفكم على خير في رعايه الله، مع السلامه.